عليكم. تعالوا بينا كده هنعمل مع بعض من فطير مورق وهش وخفيف ومقرمش كمان، ومش هياخد معانا اي وقت، بطريقة سهلة وبسيطة خالص. هتعملي يعني ممكن تعملي في 5 دقايق اكتر من 50 فطيرة. يلا كده قبل ما نبدأ الفيديو نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. اول حاجة هنجيب العجان بتاعنا وهننزل بكوباية ونص من المية، و3 معالق كبار سكر، ومعلقة صغيرة ممسوحة ملح، واللي هندوبهم. دوب المية والملح والسكر. هنا بعد ما دوبناهم هننزل ب5 كوبايات من الدقيق. الدقيق اللي انا مستخدمه ده دقيق تومين ودقيق غلة قمح، يعني انا مش مستخدمه دقيق فاخر. واللي هنعجن كده، ومعانا كوباية اللي هننزل بيها بالتدريج علشان نشوف عجينتنا هتاخد قد ايه سوايل. لا هنعجن، واهم حاجة في الفطير العجن. وانا زي ما قلت لك انا مش مستخدمه دقيق فاخر، يعني انت اللي هتصنعي العرق في الدقيق في العجين. يعني العجين انت عجين اللي انت ايدك دي هي اللي هتصنعه، يعني هتخلي اللي مادة الجيلاتين عالية عندي في العجين. فانت بقى ايه عليكي بقى، والعجن مش اقل من 10 دقايق وانت بتعجني. هنا بعد ما عجناها لا هنريحها كمان 7 دقايق وهنرجع لها. شايفين المطة دي والعرق ده من العجين والتريح. كمان عايزة عرق اقوى من كده هترجعي تعجنيه تاني بعد ما هتريحيه 5 دقايق او 7 دقايق هتعجنيه كده. بقى بتزودي مادة الجيلاتين فيها، لا هتبقى معاكي العرق فيها قوي جدا جدا. واهم حاجة في الفطير يكون فيها عرق، الدقيق يكون فيه عرق. هنيجي هنا على سطح العمل، رشيت شوية زيت وحطيت العجينة بتاعتي وهغطيها واسيبها كمان ترتاح 5 دقايق. اهيكم زي ما شايفينها كده، بضغط عليها ما بترجعش. عندي صينية دهنها زيت خفيف، ولا هقطع بقى العجين بتاعي ده كور حجم صغير، علشان النهارده احنا زي ما قلنا هنعمله ميني. هنا بعد ما كورته طبعا ودهنت الوش زيت، لا هغطيها واسيبها كمان ترتاح. اهم يعني من اسباب نجاح الفطير انك تريحيه، كل ما تريحيه تاخدي جودة احسن واحسن في الفطير. هنا حبايبي انا عندي السمنة عجب دياتي زي ما انتم شايفينها صفرة. انا اخدت منها 5 معالق واخدت عليهم معلقة واحدة زبدة فين، لان انتوا عارفين ان الفطير بيبقى حلو، طعمه جميل جدا بالزبدة. فانا حبيت احط معلقة واحدة مع السمنة عشان تديني ريحة وطعمه حلو. وزي ما انتوا شايفتوا السمنة كده معايا صفرة. هنا حبايبي هجيب طبعا اول 2 قطعتهم هيكونوا ارتاحوا معايا. فردت اول واحدة وبعد كده جبت التانية. طبعا بين كل واحدة والتانية هحط ايه مادة التوريق اللي هي السمنة مع الزبدة. طبعا انا اللي هعمل معاكم 1 و2 و3 و4 علشان تشوفوها. هنا اللي هفردها زي ما انتوا شايفين، فردتها ورشيتها برضه من مادة التوريق بتاعتي، ولا هطبقها. في اسهل من كده شغل؟ اظن ما فيش اسهل من كده. وهيطلع معاكي والله فطير شكله حلو وهش ومقرمش وخفيف وطعمه حلو، وما بياخدش معاكي اي مجهود. اظن مبتدئة ومش عارفة تعمل الفطير، اظن الطريقة دياتي اسهل طريقة ممكن تعملي بيها فطير مشلتت. هنا طبعا انا جبت بردي كمان 1 2 على بعض وفردتهم ودهنتهم كده بمادة التوريد، وبعد كده ايه طبقتها زي الظرف زي ما انتوا شايفين. انا هنا عملت ايه كمان قدامكم 1 ثالثة. هتفردي اول واحدة وتحطي عليها السمنة، وتحطي بعد كده الثانية، وبعد كده بقى تفردي بايديكي. هو طبعا العجين معايا مرتاح والعجينة حلوة خالص وفيها عرق، يعني العجينة ممتازة جدا جدا. واهم حاجة قلت لك في الفطير العجن تعجني. هنا بعد ما خلصت طبعا يا حبايبي وريحته كمان، وريحته اهيني هي بفرد وهدهن الزبدة طبعا بالسمنة والزبدة، وبعد كده هلفها ايه زي السرة. شايفين بفردها. وعند الصواني طبعا انا دهناها برضه من مادة التوريق بتاعتي. هتفرديها كده وهتدهنيها، وبعد كده تطبقيها وتلفيها زي السر. اهم حاجة تغلفيها من تحت وتحطيها بقى ايه في الصينية. يا رب اكون ايه
طبعا يعني الفيديو واضح قدامكم، وعايزاكم بقى لو وصلت لغاية هنا وعجبكم الفيديو حطوا لايك بقى، واللي ما اشتركش في القناة يشترك. ادي شايفين، معلش انا يعني فيديو تقريبا 7 دقايق او 6 دقايق، بس انا حبيت اجيب كل حاجة واضحة واعمل معاكم كل حاجة. شايفين لما العجين، شايفين ما شاء الله. طبعا هخلص كل الكمية دياتي بالطريقة دي، اظن ما فيش اسهل من كده. هنا حبايبي طبعا ايه هغطيها، سيبها يعني ترتاح كده 5 دقايق، وبعد كده هنجي نفردها مع بعض. هنا بعد ما ارتاحت، شايفين اهم حاجة في الفطير زي ما قلت لك، عايزة تاخدي نتيجة او جودة افضل في الفطير، تريح العجين في كل خطوة. انت مش هتريحيه كتير، يعني 5 دقايق او 7 دقايق بالكتير. هنا هنيجي نبطط بقى، بس هتبططي ايه، لا هو رقيق خالص ولا هو عالي علشان يتنفخ معاكي. طبعا انا في يعني دلوقتي بعد ما حدهنه سبنة، لا هغطيه ولا هسيبه كمان يرتاح ايه 10 دقايق. في خلال ال10 دقايق اللي انا ايه هكون بريحها فيه، لا هشغل الفرن. عشان يدخل على فرن لازم يكون فرن سخن جدا جدا عشان يتنفخ معاكي الفطير. اهو يا حبايبي دخلت الفرن. كنت عايزة اوريكم صراحة هو في الفرن، هو وقابب كده، بس للأسف جات عندي واحدة من الجيران، بمجرد ما شغلت الفرن وحطيت الصواني في الفرن جات عندي وقاعدة معايا حوالي نص ساعة. لكن ايه، خلصت ودخل ما رضيتش اصور قدامها، طلعته من الفرن وغطيته بالاكياس اللي انتوا شايفينها بتاعت التلاجة علشان ايه يطرى معايا. بس كان نفسي اوريكم هو في الفرن هو بيجب. شايفينه مورق ازاي، شايفين طبقات طبقات من جوه. وبكده اكون انتهيت من الفيديو بقى، واتمنى انه يعجبكم، واقول لكم السلام عليكم.